السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعيني ومتتبعاتي الأوفياء، نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وانتم كتشاهدوا العرض ديالنا هذا النهار اللي جبت لكم وكنحاول نقدمه لكم من خلال قناتي وقناتكم أجي تشري دارك. دائما وكالة زينب لجميع العقارات كنحاولوا نقدموا لكم عروض جديدة، وكنحاولوا نقلبوا لكم على هميزات اللي كنتمنى إن شاء الله نكونوا كنلبيو المتطلبات ديالكم احبائي ومتتبعيني الغاليين. هذا العرض هذا النهار كما كتشوفوا معنا appartement ممتازة جدا من ناحية la finition، رائعة جدا. كذلك يعني كتواجد في الطابق الثاني يعني في حليمة واحد قرب شاطئ سيدي موسى. يعني هذا المكان هذا هو غني عن التعريف، قريب لجميع المواصلات، قريب من المدارس، قريب من المستشفى، وقريب من المقاطعة، لأن هاد المسائل هادو هما اللي كيكونوا كيطلبوهم الناس بزاف باش يكونوا قرابين منهم. قريبة كذلك من المكان ديال station taxi، ويعني ما جاية في الوسط، يعني قريبه للرباط، قريبه لسلا، يعني ممتاز، مكان استراتيجي رائع جدا. بالنسبة للمعلومات كتذكير غادي نخليها لكم في صندوق الوصف، كما دائما متعوده في القناة ديالي كنخلي معلومات في صندوق الوصف مع رقم الهاتف ديال الوكالة. وان شاء الله يا ربي نكونوا عند حسن ظنكم ونكونوا كنحاولوا نلبيو لكم او نقربكم من المتطلبات ديالكم متتبعيني الاوفياء واللي كيثيقوا في القناة وكيثيقوا في الخدمات اللي حنا تنقدموا لهم. فما تبخلوش علينا باشتراك القناة وكذلك يعني like ودعم القناة باش دائما يوصلكم الجديد. بالنسبة لهاد les vidéos هادو كنحاول نبارطاجيهم في قناتي على اليوتيوب وكذلك قناة على التيك توك. حاولوا تدخلوا عندي للتيك توك زينب السحيمي، يعني الجميع ولا وكالة زينب لجميع العقارات، حتى هي راها مسميها في القناة هي على التيك توك. وحاولوا تشوفوا كاع العروض اللي كنحاول نقدم لكم، راه كنبارطاجيهم في جوج ديال المواقع، سواء اليوتيوب او لا قناتي على التيك توك. وان شاء الله يا ربي نكونوا عند حسن الظن المتتبعين ديالنا سواء داخل المغرب او خارج المغرب. وبالنسبة للخدمات ديالنا هي كتشمل الرباط وسلا وكذلك يعني جميع المدن في المغرب. فكل واحد عنده شي طلب يحاول يخلي لنا message في الواتساب، في الرقم اللي تنخلي لكم في القناة هو راه صالح الاتصال وكذلك رسائل عبر الواتساب. خليوا لي الطلب ديالكم في الواتساب وان شاء الله غادي نجاوبكم في اقرب وقت ممكن. غير حاولوا تفصلوا لي الطلب ديالكم كامل وان شاء الله نلبيو لكم الطلبات ديالكم باذن الله تعالى. المهم تابعوا la vidéo ديالنا من الاول حتى الاخر وان شاء الله يكون في عند حسن الظن ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله تعالى في شي فيديو اخر جديد وعرض جديد باذن الله. شكرا لكم.